عليكم. من بعد فاس حنا كنتواجدوا في عروس شمال طنجه. واليوم غادي نتلاقاو مع واحد ال couple اللي هما فاطمة الزهراء والسي محمد باش نوجدوا شي فطور شمالي يكون مضخم. شوف، انت سير وجد فطور شمالي وانا غادي نوجد لهم واحد المفاجاه. هذيك العائلة هنا ولا؟ الوالدة ديالي فاس. ها كاينه فاس. فاس. الصراحة هاد العام جاتني صعيبة بزاف وهي جاتها صعيبة بزاف. توحشت بنتي، هذه دابا شهرين شتا وهي مشغولة هنايا، ما بقاش تجيهم. ايوا الحمد لله وصافي. صراحة كانت مفاجاة اللي هي زوينة بزاف، ما كنتش متوقعه يجمعوني بالوالده ديالي، الله يخليها ليا و merci une autre fois.